सूरे अल-कहफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब वलम यजअल लहू इवाजा क़य्यिमन लियुनज़िरा बअसन शदीदन मिन लदुन्हु वयुबश्शिरिल मुमिनीन अल्लज़ीना यअमलून अस्सालिहाति अन्ना लहुम अजरन हसनम माकिसीना फीही अबदन वयुनज़िरल्लज़ीना क़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदन मा लहुम बिही मिन इल्मिन वला लिआबाइहिम कबूरत कलिमातन तख़रुजु मिन अफ़वाहिहिम अन यक़ूलूना इल्ला कज़िबा फ़लअल्लका बाख़िउन नफ़्सका अला आसारिहिम इन लम युमिनू बिहाज़ल हदीसी असफ़ा इन्ना जअलना मा अलल अर्दि ज़ीनतन लहा लिनब्लुवहुम अय्युहुम अहसनु अमला व इन्ना लाजअलूना मा अलैहा सयीदा जुलूदा अम हसिबत अन्ना अस्हाबल कहफि वल्रक़ीम कानू मिन आयातिना अजबा इज़ा आवल फ़ितयतु इलल कहफि फ़क़ालू रब्बना आतैना मिन लदुनका रहमतन वहय्यि लना मिन अमरिना रशदा फ़दरबना अला आज़ानिहिम फ़िल कहफि सिनीना अदद सुम्मा बअसनाहुम लिनअलम अय्युल हिज़्बैनि अहसा लिमा लबिसू अमद नहनु नक़ुस्सु अलैका नबअहुम बिल्हक़्क़ि इन्नहुम फ़ितयतुन आमनू बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदन वरबतना अला क़ुलूबिहिम इज़ क़ामू फ़क़ालू रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्दि लन नद'ू मिन दूनिही इलाहन लक़द क़ुलना इज़ा शत्तता हाउलाइ क़ौमुन इत्तख़ज़ू मिन दूनिही आलिहा लौला यअतूना अलैहिम बिसुल्तानिन बय्यिन फ़मन अज़लमु मिम्मन इफ़्तरा अलल्लाहि कज़िबा वइज़ इअ्तज़लतमूहुम वमा यअबुदूना इल्लल्लाह फ़अवू इलल कहफि यंशुर लकुम रब्बुकुम मिन रहमतिही वयुहय्यि लकुम मिन अम्रिकुम मिरफ़क़ा वतरश्शम्सा इज़ा तलअत तज़ावरु अन कहफिहिम ज़ातल यमीनि वइज़ा ग़रबत तक़रिदुहुम ज़ातश शिमालि वहुम फ़ी फ़जवतिन मिन्हु ज़ालिका मिन आयातिल्लाहि मन यहदिल्लाहु फ़हुवल मुहतदी वमन युद्लिल फ़लन तजिद लहू वलिय्यन मुर्शिदा वतहसबुहुम ऐक़ाज़न वहुम रुक़ूदुन वनुक़ल्लिबुहुम ज़ातल यमीनि वज़ातश शिमालि वकल्बुहुम बासितुन
ذرعيه بالوسيل لو اتلأت عليهم لوليت منهم فرارا ولمولتا منه ربما كذلك بعثناهم لا يتساءلون بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بواركم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منهم وليتلطف ولا يشعرن بكم أحد إنهم أن يظهروا عليكم يرجموكم أو يريدكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبت وكذلك أثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجم بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي يعلم بعزتهم ما يعلمهم إلا قليل ولا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحد واتلوا ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عينك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل
يشوي الوجوه بيت الشراب وساءت مرتفق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنة عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعمة الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثال الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحفظناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا كلاهما نهر وكان له ثمر فقال لصحابه وهو يحاوره وأنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبدي إلى هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلب. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم سوّك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحد ولولا إذا دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إنا تراني أنا أقل منك مالا ولدا فآخذ ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء وتصبح شهيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلب وأحيط بثمره وأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحد ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصر هنالك الولايات لله الحق وخير ثواب وخير عقبى واضرب لهم مثال الحيوان الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض وأصبح حكيما تذروه الرياح وكان الله على
كل شيء مقتدر. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عندك ربك ثوابا وخير أمال. ويوم نسير الجبال وترى الأرض باردة وحشرناهم فلم نفاضل منهم أحد وأوردوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن فساق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدل ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنتم متخذ المضلين عضد. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم موقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب القبور. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يده إن جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقر وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبت. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذوهم بما كسبوا لأجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موعد. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعد. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقوب. فلما بلغا مجمع بينهما
نسيا حوتهما فاتخذا سبيله في البحر سراب فلما جاوز قال لفتاه آتينا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصب قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإن نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله البحر يجب قال ذلك ما كنا نبغي فارتدام على آثارهما قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى ألا أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قالت ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني على شيء حتى أحدث لك منه ذكرى فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة غرق قال أغرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لتؤاخذني بما نسيت وترهقني من أمري أسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعده فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلق حتى إذا أتيا أهل قرية نستطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقضا فقاما قال لشيطان لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم مالك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكوات وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمر ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القربى قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حامية ووجد عندها قوم قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبهم ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجد له من دونها سترا كذلك وقد كان بما لديه خبر ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين ووجد من دونه مقاما لا يكادون يفقهون قول قالوا يا القرآنين عند يجوج وماجوج ومفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم صدقا ومكان فيه رب خير فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم رمضا أتوني زبار الحديث حتى إذا ساوي بين الصادقين قال انفقوا حتى إذا جعله نار قال أتوني أفرغ عليه كتر وما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا له رقم قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم جماعة يموج في البادي ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وأردنا جهنم يومئذ للكافرين هذا الذين كانت أعينهم في قطاع من ذكري وكانوا لا يستطيعون سماعا فحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالخاسرين أعمال الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فهبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسولي هزوا وإن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنة الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حوالا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لا نافذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مداد قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي إنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحد صدق الله العظيم.